خلص يا انت هتفضل مدفعني لعندنا كده. ما هو ده الشغل اللي عشان اجوزك، الشغل عشان اجوز. يلا ياد ملاك هتفضل تسرح كده، يا تخلص يا تشتغل ياد عشان اجوز. ياد يلا هاجي ياد ياد قوم اشتغل. خلص ياد عشان نخلص ياد ونروح. ناخد اليومية دي ونروح. ياد خلص. نهار ازرق النهار. الشغل حلوه، الشغل اقف هنا كده اهو، واشتغل الحته دي كلها كده. يلا يلا ايوه كده، الله ينور عليك. طب الصبح ربنا في الحته دي امين. خلص يا ولا كده. انت هتفضل مدفعني لعندنا. ياد ما هو ده الشغل، مش انت عايز تتجوز؟ هو ده الشغل عشان تعرف توكل مرض. ولا كده روح روح، انت ما تنفعش معايا في شغل. روح يلا روح، سيبنا الشغلان. روح الله شيء حته كبيره اهي. الله اكبر.